بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وهذا المنظر في صباح يوم 15 محرم لعام 1434 الهجرة بمدينة برنيه، مع تحيات دحيم الحماد. فنحمد الله ونشكره على هذه النعمة، نعمة الغيث، إنه على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد. ما شاء الله، تبارك الله. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيب مباركا فيه، كما ينبغي لوجهك وعظيم سلطانك. قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات، ويجعل لكم أنهارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات، ويجعل لكم أنهارا. وهذه الأمطار كما سلفت في مدينة برنيه في صباح يوم 15 محرم 1434 الهجرة، مع تحيات دحيم الحماد. قال الله عز وجل: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت. اللهم لك الحمد على نعمة الغيث، اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، كما ينبغي لوجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعله صيبا نافعا، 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 اللهم اجعله صيبا نافعا. قال الله عز وجل: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات، ويجعل لكم أنهارا. سجلت هذه المادة في يوم 15 محرم 1434 هجرة في مدينة برنيه، مع تحيات دحيم الحماد.